السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور آرت. النهاردة الفيديو هيكون عن رقم الخيط وإيه هي أرقام الخيوط، وهل كل رقم خيط معناه عرض الخيط ولا ليه معنى تاني. فالنهاردة هوضح مجموعة خيوط مختلفة، ومنها اللي اتصنع في مصر ومنها اللي اتصنع برا مصر، خيوط مستوردة، وهنشوف يعني إيه رقم الخيط. مبدئيا في الخيوط المستوردة فهي بيكون عليها مواصفات الخيط. الورقة اللي بتكون موجودة على بكرة الخيط بتوضح لنا مواصفات الخيط من أول الطول والوزن، والإبرة اللي هستعملها معاه بتكون رقم كام، ورقم الخيط. الخيط ده مثلا عندي هيكون رقم الخيط 2 مليمتر. لو أنا حطيت المزورة كده وشفت عرض الخيط هلاقي إن هو 2 ملي زي ما هو موضح على الورقة بتاعته. فهنا لما يكتب 2 ملي فده معناه ان عرض الخيط هيكون 2 مليمتر زي ما احنا شايفين هنا، وشايفين كمان طول الخيط ووزن الخيط. الخيط ده مثلا ده خيط رافية، مكتوب عليه مواصفات الخيط. الخيط ده اللي رقم الموضح 5.5 مليمتر. هنا عرض الخيط 5.5 مليمتر. فأنا لو جبت المزورة وشفت عرض الخيط هلاقي ان هو 5.5 مليمتر. فالخيط لما بيكون عليه المواصفات بتاعته ده بيكون اسهل وبيكون واضح لينا هنشتغل ازاي، وهنختار اي نوع من الابر او اي نوع من الشبك. في خيط هنا، ده الخيط ده مصري مكتوب عليه الخيط ده ان هو 3 مليمتر. طيب هنا هل 3 مليمتر معناها ان هو عرضه على المزورة 3 مليمتر؟ لا، هنا هنلاقي ان العرض على المزورة اكتر من كده بكتير. لو شفنا هنا العرض هنلاقي ان عرض الخيط تقريبا 7 مليمتر. فهنا رقم الخيط ملوش علاقة بعرض الخيط على المزورة. ممكن يكون رقم الخيط ليه علاقة بحاجة تانية اللي هي وزن وطول بكرة الخيط، في حسبة بتتعمل بين الاتنين فبيطلع الرقم ده. فمش كل الخيوط اللي موجودة في مصر بيكون موضح عليها رقم الخيط، ولو مكتوب فمش دايما بيكون مقصود بيه هو عرض الخيط على المزورة. ومقاسات الخيوط بتبقى مقاسات تقريبية وبتختلف من تاجر لتاجر. يعني ممكن تاجر يقولك ده 2 ملي، ده يقولك 3 ملي، بيبقى الموضوع مش دقيق قوي. يعني هنا مثلا حرير التولين مكتوب عليه بس الاسم، مش موضح عليه الطول ولا الوزن ولا المقاس ولا الحاجات دي. الخيوط اللي انا ماسكاها دلوقتي الخيوط ديت نفس الفكرة. لما اشتريتها ما كانش عليها الورقة ومش موضح عليها المواصفات بتاعة الخيط. هنلاقي مثلا حرير التولين ده خيط مخصص للمفارش، بستعمل معاه إبرة رفيعة، ممكن استعمله مع الشبك مربعات صغيرة. الخيط بخليه على 2، وعملت قبل كده موديل حلوة قوي بيه. الخيط العريض اللي انتوا بتدوروا عليه دايما اللي هو خيط سلسلة ألفا. سلسلة ألفا من خيوط المتميز. هو على المزورة تقريبا 4 ملي، بس أنا لما بشتريه مش بقول للتاجر أنا عايزة خيط سلسلة 4 ملي. مش هتلاقي الرقم ده يعني موجود أو التجار بيتكلموا بيه. فلو انت عايزة العريض فهتقولي للتاجر أنا عايزة خيط سلسلة ألفا. طيب الخيوط التانية دي الاتنين دول من نفس المصنع. البكرتين الخيط اللي انا ماسكاهم دلوقتي دول من نفس المصنع وملهمش ماركة معينة، ويعني التلاتة زي ما احنا شايفين نفس المصنع، والتلاتة عرضهم مختلف ومقاساتهم مختلفة. فممكن تلاقي النوع المبطط ده وتلاقي واحد تاني مبروم وتلاقي واحد تاني أرفع من كده، بتلاقي الخيوط مختلفة عن بعضها. لو سألت التاجر قلت له الخيط ده مقاسه ايه هتلاقي واحد يقولك والله ده 2 ملي ويقولك 3 ملي. ممكن ساعات بيحسبوها بمقاس الإبرة اللي هستعملها مع الخيط. فلما اشتري الخيط يا اما اروح بنفسي واشوف الخامة اللي انا عايزاها واشوف المقاس ده هو ده فعلا اللي انا محتاجاه. طيب لو انا هطلب اونلاين ومحتاجة خيط عريض فانا هقوله عايزة خيط سلسلة ألفا من المتميز. الخيط ده مثلا لو شفناه هنلاقي ان هو حوالي 3 ملي.
هتلاقي البقرة التانية الخيط مبطط وممكن يكون أعرض من كده، وتلاقي المقاسات مختلفة. وفي كمان خيط سلسلة المتميز ده، الخيط السلسلة العادي ده بيكون تقريبا 3 ملي. فلما بطلب من التاجر بقوله أنا عايزة مثلا خيط سلسلة المتميز العادي أو سلسلة ألفا. ألفا بيكون العريض، والسلسلة العادي بيكون أرفع منه ملي واحد تقريبا. فالمقاسات في مصر مش يعني مش دقيقة قوي ومش متفق عليها بشكل واضح، والأرقام الخيوط مش بتكون مكتوبة على الورقة بتاعة الخيط. فإحساسك بالخيط وخبرتك دي بتيجي من الشغل. الخيط ده ملمسه كويس، رقمه هيكون مناسب معايا أو مقاسه هيكون مناسب مع الشبك اللي أنا هستعمله. كل الخيوط أنا بستعمل كل المقاسات، كل مقاس بيدي شكل حلو جدا في الشنط. الفكرة في شغلك، الفكرة في نوع الخامة اللي بيستحمل والمطلوب منك في تنفيذ الموديل دوت. فدي كانت نقطة مهمة جدا أحب أوضحها، لأن أنا لقيت ناس كتير بتقولي والله أنا مش لاقية مقاس 4 ملي. مقاس 4 ملي ده بيكون عرض الخيط على المزورة، ومش هو ده الرقم المتداول بين التجار. ومش كل رقم موجود على الورقة بتاعة الخيط بيكون معناها إن هو ده عرض الخيط على المزورة. انتهى فيديو النهاردة، شكرا على المشاهدة، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.